وزير الماليه لازم يقف على البوديوم ده يتحاسب، يقول فلوس البلد فين؟ احنا هنكمل السنوات الجايه دي ازاي؟ مش معقول كل ما نتاخر ربع ساعه الحكومه تدخل ب 2 مليار جنيه وبمليار جنيه وبمليار دولار. الامر تجاوز الحدود. ما كناش شايفين واحنا بنراجع حساب ختامي وموازنه عامه للدوله ان احنا ارتهن قرارنا الاقتصادي لحساب الديانه؟ ده اصبح امر غير مقبول وغير دستوري، وبيعرض اقتصاد البلد دي للخطر، وبيعرض قرارها السياسي كمان للخطر. مش معقول ان الحكومه كل ما تتزنق فلوس وديتوها فين؟ ما احنا لازم نسال. الايرادات الدولاريه للبلد دي وزير الماليه لازم يقف على البوديوم ده يتحاسب، يقول فلوس البلد فين؟ احنا هنكمل السنوات الجايه دي ازاي؟ هتنفع تمشي كده لغايه امتى؟ حجم اقساط الديون دي هتزيد، هنوصل لايه؟ انتوا شايفين المحيط الاقليمي وضع عامل ازاي؟ بكل سهوله 2 مليار في مليار في 4. هتعمل ايه بعد 6 اشهر؟ هتعمل ايه مع البرلمان الجاي بتاع 26؟ هتعمل ايه في البلد دي بعد 10 سنين؟ هتسلم للحكومه اللي بعدك ازاي؟ ده سؤال قبل ما نقول الورق ده هيتوافق عليه ولا هيترفض. البلد دي مسؤوليتنا كلنا، مش مسؤوليه لا مغامر ولا مقامر بمستقبل البلد دي. مستسهلين الحكايه ازاي؟ ده امر تخطى كل الحدود، ده امر لازم يترفض عشان ودن الحكومه تتقرص وتفهم ان الحلول والرشد الاقتصادي هو الحل. انت اللي مورط نفسك. هتستمر في عمليه التوريط دي وتوصل بالبلد بناء عليه وشايفين الدولار يا سياده الريس باسم التعويم وزفت صندوق النقد كل يوم بيتحرك. لما يروح ل60 هتعمل ايه؟ ولو بقوا 70 هتعمل ايه؟ وضع الناس هيعمل ازاي؟ احنا لسه كنا بنناقش قانون الضمان الاجتماعي. هدينا ايه للناس؟ تكافل وكرامه هتعمل ايه للناس؟ اقساط الشقق، الاسكان الاجتماعي. الشقه بسبب الفلوس ما عندهاش قيمه بندي شقه الاسكان الاجتماعي 800,000 جنيه للفقراء. هو ده الشعب المصري حاطط ثقته فينا عشان نغرق البلد؟ باختصار الوضع الاقتصادي يا سياده الرئيس ما ينفعش تحت عنوان سلامة البلد واستقرارها ودعم الحكومة والعبور بالمركب والعبور بالسفينة ان احنا نخرق واحنا على علم. سيادة الرئيس الوضع جد خطر، لابد ان تقف هذه الحكومة عند